اصنع من الليمون شرابا حلوا. الذكي الأريب يحول الخسائر إلى أرباح، والجاهل الرعديد يجعل المصيبة مصيبتين. طرد الرسول عليه الصلاة والسلام من مكة فأقام في المدينة دولة. سجن أحمد بن حنبل فصار إمام السنة. حبس ابن تيمية فصار علم الأمة. وضع السرخسي في قعر بئر معطلة فأخرج 30 مجلداً. أقعد ابن الأثير فصنف 40 مصنفاً. نفي ابن الجوزي فتعلم القراءات. أصابت الحمى مالك بن الريب فصار شاعر الدنيا. مات أبناء أبي ذؤيب الهذلي فرثاهم بإلياذة أنصت لها الدهر وذهل منها الجمهور وصفق لها التاريخ. إذا داهمتك داهية فانظر في الجانب المشرق منها. إذا ناولك أحدهم كوب ليمون فأضف إليه حفنة من سكر. إذا أهدى لك أحدهم ثعبانا فخذ جلده الثمين واترك باقيه. إذا لدغتك عقرب فاعلم أنه مصل واقي ومناعة حصينة ضد السم الحيات. تكيف في ظرفك القاسي لتخرج لنا منه زهرا ووردا وياسمينا، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. سجنت فرنسا قبل ثورتها العارمة شاعرين مجيدين متفائلا ومتشائما، فأخرجا راسيهما من نافذة السجن. أما المتفائل فنظر نظرة في النجوم فضحك، أما المتشائم فنظر في الطين فبكى. انظر إلى الوجه الآخر الماساة، لأن الشر المحض ليس موجود أصلا، بل هناك خير ومكسب وفتح وأجر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه؟ من الذي يفزع إليه المكروب؟ من الذي يستغيث به المنكوب؟ من الذي تصمد إليه الكائنات؟ من الذي تسأله المخلوقات؟ من الذي تلتجي إليه العباد؟ من الذي تلهج الألسنة بذكره؟ من الذي تأله القلوب؟ من هو الواحد الأحد؟ إنه الله الذي لا إله إلا هو. وحق علي وعليك أن ندعوه في الشدة والرخاء والسراء والضراء، ونفزع إليه في الملمات، ونتوسل إليه في الكربات، وننطرح على عتبات بابه سائلين باكين ضارعين منيبين. حينها يأتينا مدده، يصل إلينا عونه، يسرع إلينا فرجه، يحل علينا فتحه. أمن يجيب المضطر إذا دعاه؟ فينجي الغريق ويرد الغائب ويعافي المبتلى وينصر المظلوم ويهدي الضال ويشفي المريض ويفرج عن المكروب. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. ولن أسرد عليك هنا أدعية إزالة الهم والحزن والغم، فهي معلومة في دواوين السنة. إذا وجدت الطريق إلى ربك فقد وجدت كل شيء، وإن فقدت الإيمان به فقد فقدت كل شيء. إن دعاءك ربك عبادة أخرى وطاعة عظمى ثانية فوق حصول المطلوب. وإن عبدا يجيد فن الدعاء حري ألا يهتم ولا يغتم ولا يحزن ولا يقلق. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. كل الحبال تتسرم إلا حبله، كل الأبواب توصد إلا بابه، كل الطرق تغلق إلا طريقه. هو قريب سميع مجيب، يجيب المضطر إذا دعاه. يأمرك وأنت الفقير الضعيف المحتاج، وهو الغني القوي الواحد الماجد بأن تدعوه. ادعوني أستجب لكم، ادعوني أستجب لكم. إذا نزلت بك النوازل، إذا ألمت بك الخطوب، فالهج بذكره واهتف باسمه واطلب مدده واسأل فتحه ونصره. مرغ الجبين لتقديس اسمه لتحصل على تاج الحرية، وأرغم الأنف في طين عبوديته لتحوز وسام النجاة. مد يديك، ارفع كفيك، أطلق لسانك، أكثر من طلبه، بالغ في سؤاله، ألح عليه، إلزم بابه، انتظر لطفه، ترقب فتحه، اشد باسمه، احسن الظن به، انقطع إليه، تبتل إليه تبتيلا حتى تسعد وتفلح. العوض من الله. لا تأسف على مصيبة، فإن الذي قدرها عنده جنة وثواب وعوض وأجر عظيم. إن أولياء الله المصابين المبتلين ينوه بهم في الفردوس. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. وحق علينا
أن ننظر في عوض المصيبة وفي ثوابها وفي خلفها الخير. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. هنيئا للمصابين، بشرى للمنكوبين، سلام على المضطهدين. إن عمر الدنيا قصير وكنزها حقير، والآخرة خير وأبقى، فمن أصيب هنا كوفي هناك، ومن تعب هنا ارتاح هناك، ومن افتقر هنا اغتنى هناك. أما المتعلقون بالدنيا العاشقون لها الراكنون إليها فأشد ما على قلوبهم فوت حظوظهم منها وتنغيص راحتهم فيها، لأنهم يريدونها وحدها، فلذلك تعظم عليهم المصائب وتكبر عندهم النكبات، لأنهم ينظرون تحت أقدامهم فلا يرون إلا الدنيا الفانية الزهيدة الرخيصة. أيها المصابون، ما فات شيء وأنتم الرابحون، فقد بعث لكم برسالة بين أسطرها لطف وعطف وثواب وحسن اختيار. إن على المصاب الذي ضرب عليه سرادق المصيبة أن ينظر ليرى النتيجة، فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب، وما عند الله خير وأبقى وأهنى وأمرى وأجل وأعلى وأغلى. الإيمان هو الحياة. الأشقياء بكل معاني الشقاء هم المفلسون من كنوز الإيمان ومن رصيد اليقين، فهم أبدا في تعاسة وغضب ومهانة وذلة. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. لا يسعد النفس، لا يزكيها، لا يطهرها، لا يسرها، لا يفرحها، لا يذهب غمها وهمها وقلقها إلا الإيمان بالله رب العالمين. لا طعم للحياة أصلا إلا بالإيمان. إذا الإيمان ضاع فلا حياة ولا دنيا لمن لم يشر دينا، ومن رضي الحياة بغير دين فقد جعل الفناء لها قرينا. إن الطريقة المثلى للملاحدة إن لم يؤمنوا أن ينتحروا ليريحوا أنفسهم من هذه الآثار والأغلال والظلمات والدواهي. يا لها من حياة تعيسة بلا إيمان، يا لها من لعنة أبدية حاقت بالخارجين على منهج الله في الأرض. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة، ونذرهم في طغيانهم يعمهون. وقد آن الأوان للعالم أن يقتنع كل القناعة وأن يؤمن كل الإيمان بأن لا إله إلا الله، بعد تجربة طويلة شاقة عبر قرون غابرة توصل بعدها العقل إلى أن الصنم خرافة والكفر لعنة والإلحاد كذبة، وأن الرسل صادقون، وأن الله حق، وأنه على كل شيء قدير. وبقدر إيمانك قوة وضعفا، حرارة وبرودة، تكون سعادتك وراحتك وطمأنينتك. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. وهذه الحياة الطيبة هي استقرار نفوسهم لحسن موعود ربهم، وثبات قلوبهم بحب باريهم، وطهارة ضمائرهم من أوضار الانحراف، وبرود أعصابهم أمام الحوادث، وسكينة قلوبهم عند وقع القضاء، ورضاهم في مواطن القدر، لأنهم رضوا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. اجن العسل ولا تكسر الخلية. الرفق ما كان في شيء إلا زانه، وما نزع من شيء إلا شانه. اللين في الخطاب، البسمة الرائقة على المحيا، الكلمة الطيبة عند اللقاء، هذه حلل منسوجة يرتديها السعداء، وهي صفات المؤمن كالنحلة تأكل طيبا وتصنع طيبا، وإذا وقعت على زهرة لا تكسرها، لأن الله يعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف. إن من الناس من تشرئب لقدومهم الأعناق، وتشخص إلى طلعاتهم الأبصار، وتحييهم الأفئدة، وتشيعهم الأرواح، لأنهم محبوبون في كلامهم، في أخذهم، في عطائهم، في بيعهم، في شرائهم، في لقائهم، في وداعهم. إن اكتساب الأصدقاء فن مدروس يجيده النبلاء الأبرار،
فهم محفوفون دائما وأبدا بهالة من الناس، إن حضروا فالبشر والأنس، إن غابوا فالسؤال والدعاء. إن هؤلاء السعداء لهم دستور أخلاق عنوانه ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. فهم يمتصون الأحقاد بعاطفتهم الجياشة وحلمهم الدفي وصفحهم البريء، يتناسون الإساءة ويحفظون الإحسان. تمر بهم الكلمات النابية فلا تلج آذانهم، بل تذهب بعيدا هناك إلى غير رجعة. هم في راحة، والناس منهم في أمن، والمسلمون منهم في سلام. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. يقول صلى الله عليه وسلم فيما يروى عنه: إن الله أمرني أن أصل من قطعني، وأن أعفو عمن ظلمني، وأن أعطي من حرمني، ووالله لقد وصلت من قطعك، وعفوت عمن ظلمك، وأعطيت من حرمك، فهنيئا لك تلك المنزلة. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. بشر هؤلاء بثواب عاجل من الطمأنينة والسكينة والرضوان والهدوء، وبشرهم بثواب أخروي كبير في جوار رب غفور، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر.